اليوم درسنا أيها الأصدقاء أيضا مشابه لدرس يوم أمس لاختيار مجلد ومعرفة مسار هذا المجلد. أما اليوم نستطيع أن نختار عدة مجلدات. لنعطي مثالا ولنرى أننا إذا اخترنا هذا المجلد لفرض الحال يعطينا أنه موجود في هذا المسار. أما إذا اخترنا عدة مجلدات عن طريق الضغط على الكنترول ونطلب أوكي يعطينا رسالة أنه تم تحديد هذه الملفات، عفوا ليست مجلدات، الملفات. لنرى البرمجة الموجودة هنا كيف تم تنفيذها. الظل الأول يأخذ البرمجة الأولى التي هي عبارة عن سطر كامل، هذا كله سطر لأنه يطلب الفيلد احتمالات الامتدادات ويطلب احتمالات النصوص وكما يطلب كل المجال. فإذا هذا هو البند الأول. ثم البند الثاني يقول اختيار الخانة الخامسة، ثم النص أو العنوان الذي هو موجود، ثم يكون get open file. هذه هي البرمجة التي تطلب النافذة. هنا يتم تنفيذ النافذة وتقول خذ ما هو موجود بالفيلد وخذ ما هو موجود بالفلتر اندكس وخذ ما هو موجود بالتيتل. فإذا هذا هو الذي يطلب منه النافذة، تأخذ المتغيرات أو النصوص التي هي موجودة. الفيلد تطلبه هنا، والفلتر اندكس تطلبه في السطر التالي، والتايتل تطلبه في السطر الأخير. وتقول إذا لم يكن لا يوجد الفايل لا يوجد اختيار أي أنه false، لم يتم اختيار، تظهر رسالة تقول لم يتم تحديد أي شيء وتنتهي البرمجة. أو إذا تم الاختيار نتجاوز الإف وتعرض رسالة تم اختيار وتعطي اسم الملف الذي تم اختياره. لنلاحظ السطر البرمجي المنفذ عن طريق هذا السطر. نطلب أوكي. إنها جميع البيانات تخزن لكي تعرض في هذه الرسالة. نلاحظ أنها عرضت في هذه الرسالة، وعند التحديد نعطي أوكي. نرى أنها تتحسس إذا تم تحديد شيء، فإذا تجاوزت الإف وتعرض لنا الآن اسم الملف الذي رقمه 0 الذي تم تحديده. أما البرمجة الثانية هي عبارة عن إضافة سطر برمجي هنا. هذا السطر هو الذي يعطي مجال لكي نعطي الكنترول مجال اهتمام ويتم تحديد عدة ملفات. لنرى البرمجة الموجودة. إنها هنا هذه هي البرمجة التي تعرض نفس ما سبق، لكن بوجود خيار، هو الخيار أن يمكن أن تعدد الاختيارات، تعدد التحديد. فإذا الفيلد موجودة مثل ما سابق، وفلتر اندكس 5 والتيتل والفايل نيم هو الذي يحضر النافذة، والفلتر الموجودة هنا، والفلتر اندكس الموجود هنا، والتايتل الموجود هنا. أما الموديول select true لم تكن موجودة في البرمجة السابقة لهذا الظل، فإذا إنها أخذت false. أما الآن عندما نريدها true تأخذ true. والإف نفسها متشابه إذا كان المجال، نلاحظ أنها أخذت مصفوفة لأنها عدة خيارات، فإذا لم يتم التحديد، أو إذا تم التحديد فإذا نأخذ الفور يوجد حلقة
لكي نستعرض جميع أسماء الملفات التي تم استعراضها، التي تم اختيارهم، البند الأول والبند الثاني والبند الثالث، إلى أن نصل إلى آخر بند من البنود. وبذلك يعرض لنا الرسالة ويقول أنك تم تحديد كذا خانة. للاختيار سطر سطر والتجريب نلاحظ أنها تجهز. طبعا البرمجة موجودة هنا، تم تحديد، نلاحظ تحديد البند الخامس والنصوص. الآن سوف تظهر النافذة عند تحديد عدة خلايا وطلب الأوكي. نلاحظ أنها تجاوزنا الإف لأنه تم التحديد، ونلاحظ هنا أنه سوف تضاف الآن النصوص. نلاحظ هذا هو النص الأول، وعندما تأتي هذا هو النص الثاني. نلاحظ تم إضافة النص الثاني أيضا إلى أن ينتهي كل التحديد الذي تم تحديده من قبل المستخدم. الآن هو النص الثالث، وبذلك يعرض لنا أنه تم اختيار سلاسل بنود من نافذة اختيار الملفات. شكرا لمتابعتكم. البرمجة سهلة، أسهل من برمجة يوم أمس، لأننا اعتمدنا على ميزات موجودة ضمن الإكسل ولا يوجد مرفقات مثل الدرس الماضي. شكرا، نلتقي غدا إن شاء الله.